السلام عليكم متابعيني، متابعين الخياط ام جاسم. رمضان كريم عليكم وكل عام وانتم بألف خير وصحة وسلامة. رجعت وياكم تشكيلة موديلات دشاديش صيفية، موديلات جديدة ومرتبة، ان شاء الله تستفادون من افكارها البسيطة. عندي هذا اول موديل، فصال مالته فصال رياضي، تصير بيه قصة بالخصر وكسرات بالقطعة الفوق، قطعة الصدر تصير بيها كسرات بالخصر. موديل كلش بسيط ومرتب. عندي هذا الموديل الثاني، ايضا الفصال مالته فصال رياضي، بس عندي القطعة مالت الامام ناطيتها زيادة على مود الكسرات تصير بالخصر وتصير بالصدر خرطة اللاستيك. قطعة الخلف عندي الفصال مالها طبيعي، ما بيها خرطة ولا كسرات، الخرطة تصير عندي بالاكتاف وبالصدر. الفصال الرياضي منزلت لكم فصال رياضي نفس طريقة الردانات اللي مفصلتها بالفصال الموجود بالقناة، هو تقريبا نفس الفصال الرياضي العادي بس تطون زيادة لقصة الصدر. وهذا عندي الموديل الثالث، الموديل هذا موديل فستان، الفصال مالته فصال ابو المسطرة مثل ما تشوفون بنات، الموديل كلش واضح. بالصدر استخدمت قصة الحلزون، المسطرة استخدمت عليها دقم تغليف من نفس القماش. عندي هذا الحزام اللي بالخصر، الفتح والسد مالته يصير عندي من جهة الأمام. الردان بزمة، الشغل مالتها نظيف، الشغل مالتها دفن، دقمة بالردان مثل ما تشوفون بهذا الشكل المرتب. هذا الموديل بنات طلع عندي كلش حلو، بالحقيقة بعد أحلى من التصوير. وهذا عندي الموديل الرابع، دشداشة صيفية، الردان مالتها 3/4، تلبس قياس خاص بس أنا مخصرتها على الملكة. هذا بنات عندي الموديل الخامس، الفصال مالته فصال رياضي، كسرات تصير عندي بالكتف، الردان مالته تطعيم شيفون. هنا عندي لبستها على الملكان، كنت فارشتها بهذا الشكل، ما ملبستها على الملكان، على الملكان تكون أوضح. هذه دشداشة للأم ودشداشة للبنوتة. هذه الدشداشة مالت البنوتة تلبس عمر 3 سنوات. هذا عندنا الموديل السادس، موديل دشداشة بسيط كلش، القصة بالصدر تصير عندي شبيه الرياضي. استخدمت له هذا الدانتيل الأورجانزا، طلعت كلش حلوة، بس القياس مال مرة كبيرة وانا مخصرته على هذه الملكانة، لهذا السبب ما طالع واضح. عندي هذا الموديل السابع، مثل ما تشوفون بنات القماش مقلم ومغوش، ما هو واضح بالتصوير، بس بعد حسب طلب الزبونة. هذا استخدمت له مسطرة على طول الدشداشة ودقم ولاستيك بالخصر من الجهتين ولاستيك بالردان. موديل كلش سهل وبسيط. وهذا الموديل الثامن والأخير بنات، هذا الفصال مالته يصير قصة البرنسيسة، نزلته قبل فترة على لون نيلي. الموديل هذا نزلته على لون دشداشة نيلي وهو ينطلب من عندي. هسه أنا هنا تركت لكم الصور مالت الفصال، هذا الموديل هو نفس ذاك الموديل النيلي، نفس طريقة الفصال، تركت لكم الصور بالتدريج واحدة ورا الثانية، والفصال مالتين واضح. هذا الفصال بنات، الفصال مالته يصير بالطول مثل ما واضح بالصور قدامكم. الفصال فارشين القطعة بالطول على طولها، على طول المترتين ونص، ونفصلها بهذا الشكل. وإذا ما واضح عندكم الفصال، منزلت لكم أنا بالقناة، موجودة فيديوهات مفصلة القطعة بالطول. لهنا بنات، وأقول لكم مع السلامة وانتظروني فيديو جديد.